دوست داشتم و دارم، توی عمر دوبارم، بخوای یا نخوای. استغفر الله رب العالمين. لا اكو شغل، لا هاي فلوس ماكو. دور من جتنا هاي كارونه، جتنا حضرة الجوال، سدوا الطرق كله. هسه شلوني بلوى؟ استغفر الله رب العالمين. والله هسه خلينا نشوف بلكتنا. اي لقيت لي فكرة. عبيس ابويا، تعال عبيس، عبيس ابويا، تعال تعال. ابويا جاي جاي. تعال تعال ابويا قاعدين. ها ابويا. ابويا عندي شغله وياك اريدك تسويها، لان احنا تدري بينا لا عندنا فلوس ولا قاعدين هالقعده هاي كورونا جتنا وحضرت اجواء ومدري شنو، وبعد عمك راح يجونا الشيخ راح يجينا بعد شوي. اي والله. ابويا هسه اريدك تطلع تشوف من هنا ماكو دين الظهر، اكو واحد منا كبير، خل تحارش فيه وهاي، خل ضربك رايش وفكر من هنا. ايه ابويا انت الواحد هنا. خل ضربك رايش دي وفصل ناخذ من عنده. ماشي ابويا. يلا ابويا توكل قوم. الكوكل. شنو انت؟ ولك ليش تمد ايدك؟ ليش تمد ايدك؟ ليش تمد ايدك علي؟ يا مد ايدك، انا اكسر ايدك لو اخويا. استغفر الله العظيم، هذا صار ساعة من وديته لسه ما جاء، تأخر علينا. هذا ما جاء، يمكن هذا جاء. اخويا اخويا اخويا. ولك عبيس ابويا، من قتلك يا ابويا؟ عبيس هسه وين اديك بهالظهر يا ابويا؟ هسه راح اصنع امامك وجهك يا ابويا هسه. يلا ابويا ان شاء الله يعطيك العافية ان شاء الله. هسه راح يجون. تعال اقعد وين اقعد، يلا ابويا سهل سهل اقعد هنا اقعد هنا. اقعد اقعد يلا. سهلة سهلة ابويا راح يجون ويدفعون لنا فصل ان شاء الله، ما عليه شيء، ما خابرونا قال لنا جايين بالطريق. واحنا سوينا جايين المستشفى، يلا ما جايين هسه. تفضل تفضل يا ابوي. السلام عليكم. عليكم السلام، حياكم الله، هلا بكم. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا، حياك الله. استريح استريح حبيبي، حياك الله حياك الله. استريح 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 استريح. الله والديك. استريح يا بابا. اشكرك اشكرك. الله الله بالخير. الله بالخير والعافية. ابويا ترى احنا طابين من الباب وما خايفين، وش تريدون احنا حاضرين. على راسي، يعني مو على مود هذا الفاصل وانا نحكي هذا، بس هم ابويا احنا حاضرين، ايش طايح لنا من هالسته؟ ابويا هاي لاجل ابنك هذا راح ادبكم مليون، تبقى خمسة. ها رحم الله والديك، واحنا حاضرين، وش تامرون احنا نفصل. رحم الله والديكم، ما بيناتنا فرق، ماكو بيناتنا فرق. الفلوس جوا الفراش. يلا يلا. يلا.